أهلا بيكم. مين اللي كسر أنف أبو الهول؟ وإيه اللي حصل بعدها؟ وإيه حكاية المدينة اللي تشبه المتاهة والموجودة تحت تمثال أبو الهول؟ هنعرف كل الأجوبة، لكن في البداية شرفونا باشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. وبسم الله نبدأ. تمثال من أضخم التماثيل في العالم، منحوت من الحجر، يقع بالقرب من الهرم الأكبر بمحافظة الجيزة في مصر. أبو الهول معجزة بكافة المقاييس، دارت حواليه كتير من الأساطير، وعلماء الآثار بيطلقوا عليه اسم حورس الصقر، آخر ما تبقى من عجائب الدنيا السبع. في كتاب اسمه أبو الهول تاريخه في ضوء الكشوف الحديثة، ذكر فيه عالم الآثار المصري سليم حسن إن الملك تحتمس الرابع، الملك الثامن في الأسرة الثمنتاشر، كان بيحب يركب الخيل، وأثناء رحلته في منطقة الأهرامات جلس بالقرب من رأس أبو الهول. وفي الوقت ده كانت رأس أبو الهول هو الجزء الوحيد الظاهر منه، وباقي الجسد كان مدفون تحت الرمال. بعدها أعلن تحتمس الرابع إن أبو الهول جاله في المنام وهو نايم بالقرب من رأسه، وطلب منه إزالة الرمال عن باقي الجسد، ووعده بإنه هيكون ملكا على مصر. وبالفعل بعد إزالة الرمال عن التمثال أصبح تحتمس الرابع ملكا على مصر. وطبعا ناس كتير مش هتصدق، لكن الحقيقة إن تم العثور على لوحة بالقرب من تمثال أبو الهول، وبتوثق الواقعة دي عام 1817، واسمها لوحة الحلم. كتبها الملك تحتمس الرابع، وكان نصها بيقول: خرجت للصيد في هضبة الأهرام، وكان يوما شديد الحرارة، وتوجهت إلى أبو الهول لأحتمي بظله من الشمس، وخاطبني أبو الهول شاكيا من الرمال التي تخنقه، وطلب الاعتناء به. في عصرنا الحالي ناس كتير عارفة ومتأكدة إن نابليون بونابرت هو اللي كسر أنف أبو الهول أثناء الحملة الفرنسية على مصر بعد معركة مع المماليك اسمها معركة الأهرامات، وده اللي درسناه في المدارس والمكتوب في الكتب الدراسية. والحرب دي وقعت على شاطئ النيل في إمبابة أمام حي الزمالك حاليا. والمنطقة دي زمان كان كلها أراضي زراعية وخالية من المباني تماما، وكان فعلا يمكن رؤية الأهرامات من المكان ده. ولكن الباحثين بيؤكدوا استحالة إن المدافع الفرنسية القديمة يصل مداها إلى هضبة الأهرامات من شاطئ النيل في إمبابة، لأن المسافة بعيدة جدا. يعني باختصار، نابليون بونابرت مش هو اللي كسر أنف أبو الهول. والدليل على الكلام ده إن الحملة الفرنسية على مصر كانت عام 1798 ل 1801 ميلادية. وقبل التاريخ ده كان في مستكشف دنماركي اسمه فريدريك لويس نوردين، قام بعمل رسومات لأبو الهول عام 1737، ونشرها في كتاب اسمه الرحلة إلى مصر والنوبة عام 1755. وكانت جميع الرسومات بدون أنف أبو الهول، يعني تمثال أبو الهول كان بدون أنف قبل مجيء الحملة الفرنسية إلى مصر ب61 سنة. أمال إيه القصة الحقيقية؟ ومين اللي كسر أنف أبو الهول؟ وإيه اللي حصل بعديها؟ ذكر المؤرخ العربي المقريزي اللي كان عايش في القرن ال15 إن الشخص اللي كسر أنف أبو الهول اسمه محمد صائم الدهر، وكان رجل متصوف ومتعصب، وحدث هذا في عهد الخليفة المستنصر بالله الفاطمي. وكان محمد صائم الدهر يعتقد إن الآثار من الأوثان ويجب هدمها. وذكر المقريزي في كتاب المواعظ والاعتبار بالنص: في زماننا كان شخص يعرف بالشيخ محمد صائم الدهر من جملة صوفية الخنقاء الصلاحية سعيد السعداء، قام ومعه عدد من أتباعه لتغيير أشياء من المنكرات، وصار إلى الأهرام وشوه وجه أبو الهول، وكسر أنفه الذي يبلغ عرضه متر واحد، ولم يستطيع استكمال هدم أبو الهول بسبب ضخامته واستحالة تكسيره بالوسائل العادية. وذكر المقريزي إن بعد كسر أنف أبو الهول تعرضت مصر لعواصف رملية شديدة
كان نتيجتها إن منطقة الجيزة غطتها كميات كبيرة من الرمال، ولم تكن ظاهرة العواصف الرملية تحدث في مصر قبل ذلك. وأكد الكلام ده كتير من علماء الفلك، وما زالت مصر تتعرض لعواصف رملية بشكل دوري حتى الآن في موسم رياح الخمسين. والتفسير العلمي بيقول إن الأهرامات الثلاثة مع تمثال أبو الهول بيشكلوا مسار للطاقة الكهرومغناطيسية بتحمي مصر من العواصف والزلازل وكتير من الظواهر المناخية والطبيعية المدمرة. وكسر أنف أبو الهول بمقدار متر واحد سبب اختلال في نظام المسار الدقيق للطاقة، لأن مكان الأهرامات وطريقة بنائها تم بمقاييس أدق من الشعرة حتى تتوازن مع المسارات الفلكية للنجوم. والمصادفة العجيبة والغريبة إن عملية كسر الأنف جت في نفس التوقيت اللي بتحصل فيه رياح الخمسين كل عام. رواية أخرى غريبة وعجيبة بتخص أبو الهول، وهي إن كتير من الباحثين بيؤكدوا وجود قاعة كبيرة جدا سرية موجودة أسفل تمثال أبو الهول، وإن القاعة دي كانت عبارة عن مكتبة موجودة في عهد الملك إمحطب، وفيها برديات قديمة جدا مكتوب فيها كتير من الأسرار المخفية، وبتحتوي على المعرفة القديمة لقدماء المصريين وعلوم قارة أطلانتس الضائعة وكنوز هائلة لا تقدر بثمن. المؤرخ اليوناني هيرودوت ذكر في كتاب اسمه قصة تاريخية إنه شاف بنفسه القاعة السرية ووصفها بالمتاهة، وقال عن المكتبة السرية إنها تماثل في أهميتها مكتبة الإسكندرية القديمة اللي كانت بتضم كل المعرفة اليونانية الإغريقية في عصر الإغريق. وقال هيرودوت بالنص: لقد رأيت في الواقع عملا لا يمكن وصفه بالكلمات، لأن جميع مباني الإغريق وأعمالهم أقل بكثير من كل هذا الجهد المبذول والنفقات الكبيرة لصنع تلك المتاهة، حتى أن هذه المتاهة تفوق الأهرامات التي تعجز عن وصفها الكلمات. وقال الكهنة لهيرودوت أثناء زيارته إن جسد خوفو وضع في غرفة أسفل الهرم، وكانت الغرفة متصلة بقناة مائية قادمة من نهر النيل حولت المقبرة إلى جزيرة. في عام 2017 نشرت صحيفة إكسبريس البريطانية خبر عن وجود مدينة تحت تمثال أبو الهول، وإن الثقب الموجود في رأس أبو الهول من أعلى يقود إلى سر هائل ومدينة أثرية ضخمة، بالإضافة إلى وجود أنفاق وممرات موجودة حول أبو الهول تؤدي إلى هذه المدينة. ولكن الدكتور زاهي حواس عالم الآثار المصري ينفي وجود أي شيء، لكن الحقيقة المؤكدة إن تمثال أبو الهول هو الحارس الجالس على مدينة هائلة على شكل متاهة تحتوي على الكثير من الأسرار والمعرفة المخفية. لو عجبتكم الحلقة شاركوها مع أصدقائكم وشرفونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وشاركونا آرائكم في التعليقات.